انا بعتذر تاني ان انا مش هقدم ابيات شعر مثلا دلوقتي يعني. ومعانا شعر جميل شاعرنا لاول مره اللي شرفنا وان شاء الله يجي لنا على طول، الشاعر خليل نجم. أنا اللي كنت وكانت العافية سنداني، أنا اللي كنت وكانت العافية سنداني، والصحة كانت قوية واللقمة الحلوة سنداني، من كبر بنى عليا واقف على رجليا لكن العصا سنداني، وبنت حلوة وشافت ولد حلو ملا عينها، عايزة تروح له لكن الأهل منعينها، جايب الصياد يصطاد السمكة من عينها، ووعاك يا بنت تمشي واحدة ماشية ومتبلة عينها. وفينك ياما؟ فينك ياما توري الناس الحنان تشوف البشر العطشان اللي دمك خد انسان. انت اخ وهو اخ وتضربني على صباع اقول اخ، ده احنا حتى في نسياننا عشان نفتكر نقول اخ. عيونك كانت عسليه ونظرتها كانت لمه فين اصحابك؟ ام فارس وام عريان وام حنة ليه سبتينا؟ صدقيني لو دلوقتي شفتيني يصعب عليك حنة. بقينا في فرقة، بقينا في غرقة، بقينا حكاية، بقينا غريق يتعلق بأشياء. شفت ازاي ما بقى حنة؟ أمي كانت بتاعت واجب، كانت تقول لي اوعى تنام قبل ما تعمل الواجب. أمي كانت طيبة، حنينة، قلبها وديع. كانت تقوم من النوم تدور على علاج قديم للبيع. تاخد له زيارة، شوية تفاح على برتقال بلدي. اه اللي بيجرالك دلوقتي يا بلدي اتخصموا الاخوات وكله يقول عاوز حقي، اتخصموا الاخوات وكله يقول عاوز حقي. فينك ياما؟ والله يا رب انت في الموت بتنقي وهوصل لك، لو بيني وبينك نار هوصل لك، ولو يوم عكس الطياره هوصل لك، ولو بيني وبينك الغام عمري ما هيهنالي جد، وهغمض عيني واحده والتانيه عمرها ما تنام وهوصل لك، ولو عدت عليا سنين وايام لازم اوصل لك، ولو انت من بنات الحور هعدي وراكي سبع بحور واوصل لك. تعملي اعمال، تعملي اصهار، تطلقي بخور، تعملي صار لازم اوصل لك، والبر اللي هرسي عليه هو كمان بر وهوصل لك. عيونك وعيون الفراعنه وهوصل لك، ولو تديني من طعم لازم اوصل لك. هخرب في وسط حرارك واكثر اشارات وهوصل لك، واحنك من شر نفسك، وبطلك الغرير الغيره والغرور، وبطلك كمان حب نفسك، بس اما وصلك اوعي تصديني وترجعيني، وحياه ربي وحياه ديني، انت الهوى والنسمه والدم اللي بيجري في شراييني، ولازم اوصلك. اصل انا تربيت مصطفى وتربيت فسحه وتربيت حوالي، ولما بحب ما اعرفش اخبي ولا اعرف ازور ولا داري. ولما اوصلك هطلق الجبل من حواليك واضمك جوايا واحوط عليك يا ام عيون خضرة، انت تنوريني شرطك الخضرة عشان اوصل لك. يا بنت بحبك يا بنت، واستاذ علي نوح وملهمي وانا تلميذ بحبك من غير استاذ علي نوح، وربنا يرضى عليك جميعا وصلوا على سيدنا النبي.